est devenu 4600, في العوض من 4000, il décide donc de consommer 3920. Quelle sera la part supplémentaire consommée par M. Rachid? ممكن تحسبوا هذوك facilement. C'est bon. دابا حنا اش غنخدموا؟ غنديروا هذاك لو طابلو ديك لابليكاسيون اللي في التحت هي اللي غادي نديروها دابا. دونك حاولوا تجاوبوا عليها بالقلم الرصاص. يلاه حسبوا لي سي وحسبوا لي سي بريم. سي هي هذه. هنا السي رمزنا عليها هذيك السي اللي عندكم في الطابلو هي هذه. هي بي ام سي. سي بون. و سي بريم هي اش؟ هي مارجينال. حسبوهم. Comme le revenu, la consommation. La MC, là-dedans, 700, 700. « 1500, 1450. » Puis 2900. 2500, 2300, 3000, 2700, 3500, 3000, 45, 4000, 70, 7000. Alors, اجي نحسبهم اونصومبل باش ما نتعطلوش. بي ام سي تيقال كوا هنا عطيوني هنا شحال حسبتو؟ تو الموند دوا فيغ لي كالكول كلشي كالكولاتريس اللي بان ليا ما عادش كالكولاتريس ما كيحسبش غادي نتفاهم معاه تو الموند. كالكولاتريس قلنا سي اوبليغاتوار ديما خاص تكون عندكم سير يجيب كالكول اللي ما عندوش كالكولاتريس يمشي يجيبها. شحال؟ زيد تو الموند شحال؟ عزام حسب كلشي خصو يحسب. تو الموند شحال؟ اللي طلبت منه يعطيني لو شيفر يعطيني انا غنطلب له لو شيفر. عطيني عزام. Les autres examens ils devront faire un calcul, oui, pour vérifier. 0 Merde. Avec chez صحيح ها إدريسي tu me donnes le chiffre 0,90. Oui, Randy, le chiffre. Attends. 3000 à 2700, allez-y. 3000 à 2700. الزربه كتشتي على الكالكولاتريس ما كتعرفوش تحسبوا بها. احنا غنبقاو
هذه قلتي 0.90 92 غاندي شحال علاش كنقول لكم حسبوا كالكيلاتيس بحال هادشي علاش كنقول لكم حسبوا شحال 09 ومالك علاش كتيزيتي علاش ما جيتش تقولي من الاول ها ما عرفتيش واش صحيحه 3500 على 3045 على 3500 اجيتي شكون 3370 على اجمل هادي normalement le temps doit tendre vers 0 اللي عطيتو هادي même pas 3 secondes 4 secondes خصو يعطي هادي ها زيد محكاك هادي 0,8 c'est bon donc لاحظوا اش كيطرا la propension moyenne à consommer la part consacrée à la consommation اش كيطرا لنا الغوفون هادي تتزاد الكونسوماسيون شي طالعه حتى هي تتزاد حنا اش قلنا في الاول شنو العلاقه اللي قلنا العلاقه قلنا من لا كونسوماسيون من الغوفوني كيتزاد اش كيطرا لا كونسوماسيون lorsque le revenu augmente la consommation augmente ياك شنو دابا الحاجه الاضافيه واخا لا كونسوماسيون augmente lorsque le revenu augmente la part la PMC اش كيطلع دونك هذه ما كنتوش عارفينها قبل يلاه عرفتوها في هذه الحصه هذه الاولى هذيك ممكن تقولوا لي لا كونسوماسيون هي كيتزاد الدخل كتزاد الاستهلاك وين خصك تعرف ايضا بانه واخا كيتزاد الاستهلاك la part consacrée à la consommation il baisse كيتزاد الاستهلاك ولكن بوتيره ماشي بنفس الوتيره اللي كان قبل حنا قبل كنا مثلا هنا كلشي الدخل هنا كنا كنستهلكوا 96% ديال الدخل هنا 95 هنا 92 وبقينا غاديين حتى وصلنا ل 80% c'est bon donc avec l'augmentation ديال le revenu la part consacrée à la consommation baisse c'est-à-dire les gens ils ont tendance à épargner كيولي عندي انا اش بحال كيولي كيشط عليك الخير c'est bon تيشطوا عليك الفلوس اش دير صافي الاستهلاك ديالك مسك تستهلك كتولي ما حدك كيشيط لك شي حاجه شكون tu as tendance à faire quoi épargne خصو يشيط بعدا غالبا حنا علاش on n'arrive pas à épargner هو ما كيزيدش عليك الخير علاش لانه باقي عندك اش والخير اش كنقولوا مازال شي حاجه دو لوكس ممكن ماشي لو لوكس لي بوزوان ايسونسييل البوزوان نيسيسير انت باقي ما واكلش مزيان باقي ما لابسش مزيان باقي ما لي بوزوان فيزيولوجيك باقي مضاربه مع لي بوزوان فيزيولوجيك دونك انا ما يمكنش وين ملي كتولي انت كتساتيسفي لي بوزوان فيزيولوجيك ديالك دو سيكوريتي ولا كتولي كتشوف الا صات لك شي حاجه كتولي تيبارنيها ولا تمشي لي لوازير كتمشي سي بون دونك انا tu as tendance à épargner. علاش مثلا في les pays développés les gens ils ont tendance à épargner il arrive à épargner تخدم كتخدم وكتيبارني كتخدم سي بون حنا مثلا باقي حنا مضاربين مع لا satisfaire les besoins essentiels كتلقى بنادم مضاربه مع الخبز donc en fait on n'arrive pas à faire de l'épargne c'est bon ولكن ما حد الدخل كيتزاد ما حد كتولي نتاج كتولي كتساتيسفي لي بوزوان اسونسييل ديالك من بعد كتساتيسفي البوزوان يعني دو سيكوريتي كتساتيسفي وغادي كتساتيسفي دونك ا مومون كتولي كتحسس كتولي كتحس بالاشباع ملي كتوصل لهذيك نقطه الاشباع البوان دو سيتي صافي شبعتي اش ولي الا شات شي حاجه في لو ريفوني كيولي كيمشي فين كيمشي للبار وين خاصك تساتيسفي لي بوزوان ديالك كلتي شربتي ولادك كالو شربوا عائلتك الوالدين ديالك كلشي وشات الخير صافي سي بون داكشي ولكن كاين دي جون كي اريف ا فير دو ليبارن مالغري انه الدخل ديالو قليل وين اش كتلقاه كاينه طريقه اخرى يجو علاش كيلعب على لا كونسوماسيون لان لو ريفوني تيغالاج
Consommation plus l'épargne. Donc, il y a des gens pour épargner, qu'est-ce qu'il fait? Qui encaisse la consommation. Pour épargner. On aime bien. Il a question la consommation, ça dépend. Est-ce que la consommation قستيفها؟ واش نقستي في la consommation des luxe ديال شي حاجه اللي هي les besoins facultatifs كنتي كتجلس في القهوه يوميا ما بقيتش كتجلس في القهوه يوميا ولا حيدتي كاع القهوه باش هنا ماشي مشكل سي بون كنتي شاك ويكاند خصك تخرج دير الدور هذا ما بقيتيش كتخرج كتخرج على كل 15 جوغ ولا باش تنقص ماشي مشكل ولكن ملي كتولي تنقص في الحاجات الاساسيه في الاكل وفي الشرب ولا ما تبقاش دونك هنا كيولي ان بروبليم سي بون هنا فاش كنقولوا هاد السيد قزاز كاين لي جون هذوك اللي تلقاه كيتقزز كيجمع الفلوس وانما كتلقاه على حساباش على حسب لي بوزوان ديالو هو ما عايش مزيان ما عايش لو بيان اتر على حساب لو بيان اتر ديالو هو عنده كاع الفلوس كتلقاه جامع الفلوس وانما ما عايش لو بيان اتر ما عايش بدوك الفلوس سي بون راه هو في الحقيقه ماشي غني فقير لان كاين واحد النوع اللي كيحاسبوا راسهم اغنياء وهما هادو واللي كيبقى يجمع وين كيجمع سورتو على حساباش على حساب لي بوزوان ديالو هو ما متاعش هو بالنسبه ليه خصو يجمع السلام وكاع كيجمع اش باغي يدير دار وغايدير دار واش دير الدار اش تعطيك الا مازال غادي تعطيك درتي فيها شي استثمار شي بروجي ولا مازال صبرتي نقدر نقولوا مثلا واحد كيجمع باش يوصل من فوا وصل صافي حيد هذيك لا مونطاليتي ولا كيعيش كيلبس مزيان تاكل مزيان ماشي مشكل واني ماشي انت كتمشي ان ستيل دو في انت كتبقى واخا لاباس عليك كاين الناس اللي عندهم فلوس ولكن كتلقاو ما عايشينش مزيان ما عايشينش عايش فاش كان باقي في لو ستيل ديال الفقراء كتلقى فقير عايش احسن منه دونك هنا اتونسيون دونك هذا اونتر parenthèse. Donc on peut réduire la consommation pour épargner. Une de consommation tu vas réduire. Hein? Et d'abord, la société d'aujourd'hui, on est une société de consommation. Quand tu es une société de consommation, quand c'est le coup de zèle, chaque week-end, tu fais le houij, mais les bis. Est-ce que c'est rationnel? C'est bon? Est-ce que c'est rationnel? C'est pas le téléphone. Est-ce que c'est rationnel? وكاين الناس اللي كتلاحظهم كيديروا هادشي علاش une société de consommation انت كتفرجي في يوتيوب كتبان لك وحده اليوم لابسه لبسه في شكل اليوم لابسه هذه انت بغيتي ديري بحالها لا ميم شوز دونك هنا المجتمع تيأثر عليك وحنا مجتمع دابا حاليا اللي واش استهلاكي وهاد العادات الاستهلاكيه اللي ما رديناش لهم البال كتولي تستهلك بطريقه اللي هي غير عقلانيه طريقه غير عقلانيه سي بون دابا غنحسبوا الثانيه المهندس عطيني هذه الاولى شحال الاولى بين حتى هذه هنا 700 موان 0 على 700 موان 0 يتيقال 1 اخرى فهم سي الثانيه كومبيان سميتكم المهندس وي شحال لقيتو عطيوني دو شيف 80 المهم سي با غاف 93 وكذا وي لا سويت يتحمد 0,9 وي ستي داكشي اللي لقيتو 0,8 هنا سملا لي حسبتيها حسب لي هادي عارف حسبها لي ما عرفتيش نسيتي كيفاش كيتحسب هادشي لا ديفيرونس سي 1 موان سي 0 كتشد هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي سي 1 موان سي 0 كناخد لا كونسوماسيون اكطويل موان لا كونسوماسيون بريسيدونت على لو ريفوني اكطويل موان لو ريفوني بريسيدون هادي ناقص هادي سا دون 0,8 زيد هنا المصوري شحال
C1 moins C0 على 3000 3000 moins 2500 2700 moins 2300 على 3000 moins 2500 ça donne ما غتخرجش لك موان غتخرج لك هنا شحال حتى هي 0.8 غتعطيكم نورمالمون 400 على 500 400 على 500 0. هذه صحيحه 0.8 هنا 3045 moins 2700 à la 3500 moins 3000, ça donne combien? 0,69. Non. Combien, Ahmed? 0,64. 65. Non, l'autre. Dernière. 0,63. لاحظوا بأن مارجينال حتى هي اش كيطرى لها تتنقص يعني لا بار ديال لا كونسوماسيون في لو ريفوني سوبليمونتير الى توندونس ا حتى هذاك لو ريفوني اللي كيتزاد لا بار ديال الاستهلاك فيه غادي الى توندونس ا كونسومي الى توندونس ا بيسي افيك اش avec l'augmentation de le revenu. Donc lorsque le revenu augmente, la part consacrée à la consommation dans le revenu supplémentaire, il a tendance à baisser. Hein, il a tendance à baisser. Donc il y a d'autres éléments. Donc le PMC que le revenu augmente, PMCH marginal, la pension marginale a tendance également à baisser. Ce qui est logique. C'est bon? Donc il y a d'autres indicateurs حسبناهم باش نفهموا هذه العلاقة أكثر ديال la consommation مع le revenu. C'est bon, غنشوفوا دابا حاجة أخرى. غنشوفوا واحد لا نوسيون أخرى. C'est bon, vous avez noté la correction? Là, vous notez la correction tout de suite. هاد لي فيديو vous êtes obligés انكم تشوفوهم هادو اللي درت مع سي بون ماشي شي حاجه كومبليمونتير باسكو سي لو كور خصكم تشوفوهم هو كور انتراكتيف بحال هكا يعني الا بحال حاضر فيه اون فيت ماشي لان كاين دو تيب دو كور كاين ممكن ندير انا بوحدي كور ما كاينش لي زيليف هنا ما كتكونش الانتراكسيون هنا كيقد معنا غتندير معكم الا ما فهمتوش شي حاجه بحال حاضر واخا انت ما حضرتيش يعني بحال كاين انت اون فيت الا حضرتي بحال كاين سي vous avez des questions ولا شي حاجه في هاد لي فيديو غتشوفوا طرحوهم ليا ابري سي بون دابا نتوما غنلوح لكم الدرس ديجا ديال لا ديسبيرسيون غادي يبان ولا الدرس ديال لا كونسوماسيون داكشي اللي ما شفتوش في لا كونسوماسيون سي بون دابا نتوما هاد الاسبوع باش في بوكلي انا غالبا دابا اليوم غنسالي لا كونسوماسيون نهار الجمعه غندير معكم لانفيستيسمون سي بون السيمانه الجايه دونك الجمعه سا ديبون السيمانه الجايه قد نكمل لانفيستيسمون مع لوتر كوب ندير معاهم لي باغ سي بون سالينا ليكونومي جينيرال غيبقينا واحد الدرس ديال ستاتيستيك لا كونسونطراسيون نعم غنلوح لكم لو ليان في الواتساب اللين ديال فاش غتشوفوا لا فيديو غنلوح لكم في الواتساب
C'est bon? Vous avez noté la correction? Hein? Très bien. Donc je passe une autre notion d'abord. غنشوفوا واحد la notion جديدة اللي هي l'élasticité. سمعتوا déjà l'élasticité, élasticité. ها l'élasticité. Donc دابا غندرسوا ديما العلاقة ما بين la consommation et le revenu. غنشوفوا واحد la notion ديال l'élasticité. شنو هي l'élasticité؟ l'élasticité جاية من élastique. لاستيك كنقولوا حنا لاستيك. ياك élastique شي حاجة élastique يعني اش؟ إلا شي حاجة élastique كنقولوا شي حاجة كتجبد سي بون. دونك l'élasticité كنشوفوا l'élasticité de quoi؟ كنشوفوا l'élasticité de la consommation. واش la consommation l'élasticité بحال قلتي la variation la sensibilité ديال la variation شتي طرا الاستهلاك مي كتبدل واحد المتغير. حنا قلنا كندرسوا العلاقة ما بين la consommation et le revenu. Donc l'étude de l'élasticité c'est quoi؟ هو on pose la question par rapport à la consommation. اش غيطرا الاستهلاك la variation de C اش غيطرا ليها سي بون كيفاش غادي يتغير هذا الاستهلاك وبشحال غادي يتغير الا تغير عندي اش لو ريفوني بواحد معدل معين. الا تزاد مثلا الدخل جون بوز لا كيسيون كنقول مثلا الا تزاد الدخل ديالي ب 10% اش غيطرا الاستهلاك؟ واش غيتزاد واش غينقص سي بون وبشحال باش من دوغري. هذا هو ما يسطع عليه باش l'élasticité. L'élasticité, donc, c'est l'étude de quoi? De la sensibilité, de la consommation, suite à la variation de quoi? Suite à la variation du revenu. C'est bon? Quand درس اش كيطرا لهذا الاستهلاك مي لو ريفوني كيتبدل. دابا وغنشوفوا دو تيب d'élasticité. غنشوفوا l'élasticité consommation revenu ou غنشوفوا l'élasticité consommation prix. ثاني غنشوفوا واش كيطرا الاستهلاك مثلا لو بري كيتزاد اش غيطرا الاستهلاك، لو بري ينقص اش طرا الاستهلاك. وهاد القضيه كيستعتمدوها بزاف لي زونتربريز. اون انتربريز افون دو شونجي لو بري دو كوا كو سوا حنا واحد لو برودوي بغينا نزيدو ليه في الثمن. السؤال الا زدناه الثمن اش غيطرا الاستهلاك؟ مثلا بغيت نزيد الدرهم واش الاستهلاك غينقص واش غيبقى هو واش غيتزاد وبشحال؟ دونك خاصني ندرس l'élasticité consommation prix سي بون. دونك هذا هو الهدف ديال l'élasticité. كيفاش كنحسبوا هاد l'élasticité؟ هاد الكوفيسيون ديال l'élasticité غالبا تنرمزوا ليه ب او وتنديروا على حسب مثلا l'élasticité consommation revenu كنديروا C/R. ça veut dire l'élasticité de la consommation par rapport à le revenu. كيفاش كنحسبوها؟ هي le taux de variation, c'est le taux de variation, c'est le taux de variation de la consommation على le taux de variation ديال du revenu. شنو هو le taux de variation؟ déjà عملنا حسبنا le taux de variation. le taux de variation هو ممكن نديرو واحد لاغريغ ما عرفتش واش ديجا حسبنا لو تو دو فارياسيون ديال اي ملي نقول لكم تو دو فارياسيون. تو دو فارياسيون نورمالمون غتكونوا حسبتوه في المات فين، ما غتكونوا درتو لي بورسونتاج، غتكونوا درتو الدرس ديال بورسونتاج في المات فين. ما كدي هذا هو المشكل. دونك يمكن الاستاذ كيتسنى حتى تساليو الكونطا عاد ديروا المات فين. هذا المشكل كيطرا. علاش دخل ديجا هضرنا على القضيه بحال دابا ستاتيستيك. لاحظوا ستاتيستيك راه مزيان كنت تسنيت حتى الاخر ونديرها ما غاد، ولكن الا دخلتها راه كنولي كنخدم بها كنعطيكم مزيان يعني لا ماتيغ. دابا المات فين هذاك الدرس ديال نورمالمون ديال خصكم تكونوا دايرين دروس غنخدمها كنحتاجوهم في دوطخ ماتيغ منهم هاد لو طو دو فارياسيون مثلا تكون عارف كيفاش تحسب بورسونتاج اللي كتخدم بهم في دوطخ ماتيغ. دونك في الاخر ما واخا يديروا معاكم الاستاذ ديالكم راه سالينا العام غتلقى مابغاش بغيناهم حنا ديك الساعه. Donc le taux de variation c'est quoi? Le taux de variation هو اللي كنديرو واحد مثلا ندير C1 moins C0 على C0 fois 100. هذا هو لو طو. كنشد لاغريغا 1 moins 0 لا دات 1 moins لا دات 0 على لا دات 0 فواش كنحسب معدل التغير ديال واحد لاغريغا نسبه مئويه. علاش؟ على لو طو دو فارياسيون ديال ريفوني R1 moins R0 علاش؟
على R0 fois 100. غالبا on exprime toute variation de cette façon. C'est bon. كي يخرج لك مثلا بالنسبه مئويه مثلا سيبوزون خرج لك بلس 2 اش كتعني بلس 2 كتعني بان الاستهلاك تزاد 2%. سي بون. انا مثلا خرج لك 3 بلس 3 كتعني بان الغوفوني تزاد 3%. هذا معدل يولي قد يكون زياده قد يكون نقصان. لو تو فارياسيون قد يكون بوزيتيف قد يكون نيجاتيف سا ديبون ماشي بالضروره بوزيتيف. المهم هذا المعنى بلاتي نخدم دابا لا غولاسيون. هاد الصون ممكن ما نخدمش بها كاع في العلاقه لان عندي الصون الفوق وعندي الصون لتحت ممكن نختزلهم. دونك اش غيبقى عندي يولي عندي سي 1 موان سي 0 على ار 1. داكشي علاش في المعادله احيانا ديال الكوفيسيون ديال لاسيسيتي في هاد لا فورمول تنديروها سي 1 موان سي 0 على سي 0 ديفيزي بار ار 1 موان ار 0 على ار 0 سينو انتيغال. نعبر نقدر نكتب هاد الكتابه نكتبها بهذا الشكل هي سي 1 موان سي 0 علاش على ار 1 موان ار 0 فوا H fois R0 على C0. هذه هي سي لا ميم الكتاب. اوكي هذه اش كتعني؟ هذه ثاني هي C1 موان C0 على R1 موان R0 فوا 1 على RC0 R0. هي هذيك هي سلامه مع هذيك لبتها هي 1 sur 6. هذه شناهي؟ هذه يلاه خدمناها هذه هي لا بي ام سي لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي فوا 1. هذه شناهي؟ هي لا بروبورسيون موين ا كونسومي هي كتساوي بي ام سي على بي ام سي يعني لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي ou la proportion marginale à consommer et la proportion moyenne à consommer. كاين جوج طرق جوج معادلات. الكوفيسيون ديال لاسيسيتي اما نحسبوا غالبا الكوفيسيون ديال لاسيسيتي الطريقه الاولى هي هذه المعادله الاولى هي هذه قد ندير هذه ولكني قد الا عطيتك المعادله الثانيه هي هذه هما كيتساوي. إلا عطيتك لا بروبونسيون موين ولا بروبونسيون مارجينال ممكن نطلب منك تحسب ليا لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي. سي دونك كتشد لا بروبونسيون مارجينال كتقسمها على بروبونسيون موين كتعطيك لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي. دابا هادي المعادله كيفاش اش اش كيعطينا لو كوفيسيون كيفاش شنو هو المعنى ديالو غنشوفوها بار لا سويت. سي بون. دونك هنا كيفاش كنحسبوا لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي. عاد هنا واش نشوفوا البوليكوب واش عندنا شي اكزامبل. كاين عندنا واحد في الكا ديال الغوفوني كاين عندنا واحد ليكزامبل تما لي لاسيسيتي غوفوني. عندكم تما exemple pour les dates T1 T2 le revenu de la consommation d'un ménage se présente comme suit. شوف la page 6 calculer le taux de consommation. طالبين منكم calculer le taux ديال la variation du revenu. طالبين منكم le rapport entre les deux, le rapport entre les deux. Allez-y. حسبوهم ليا بزاف. دونك نحسبوا le taux de consommation, le taux de variation de la consommation. ماشي بالضروره نحسبوا هذا عاد نحسبوا هذا كيما في هذا ليكزارسيس عاد نقسموه. هذه الطريقه في هذا ليكزارسيس باش بحال ابليكاسيون. هذا ماشي اكزارسيس هذا بحال ابليكاسيون قبل ما ندير لكم. اما نورمالمون دابا خاصكم توليو تحسبوهاش مباشره تدير العلاقه الفارياسيون دو الكوفيسيون ديال لاسيسيتي سي ار غادي نديروا العلاقه شناهي هي الفارياسيون دو سي على سي 0 لو تو ديفيزي بار الفارياسيون دو ار على ار 0. هكا خصني نعرفها بلا ما نتفصحوا حيت الصون سي لا ميم شوز. يعني هي الفارياسيون دو سي على سي 0 فوا ولا الفارياسيون دو سي على الفارياسيون هذه بنفس الشيء. تاع الطريقه اسهل. هذه المعادله ما فيهاش قوه لي شيفر سي 1 موان سي 0 اكسيتيرا. فارياسيون دو سي على فارياسيون دو ار فواش فوا ار 0 على سي 0. فارياسيون دو سي على فارياسيون دو ار فوا ار 0 على سي 0. يعني في هذا ليكزارسيس الا بغينا نحسبوا مباشره شحال عندنا فارياسيون دو سي. فارياسيون دو سي هي كنشد سي 1 موان سي 0 على ار 1 موان ار 0 فوا ار 0 على سي 0.
شنو هي C1 moins C0 C1 شحال عندنا في l'exercice la consommation في la date 1 attention انا ما عنديش 0 1 واش عندنا هنا عندنا 2 1 بحال يعني 2 ولا واش هو 1 و1 ولا واش هو 0 سي بون سي لا ميم شوز دونك غتعطيوني الا قلت لكم 1 غتعطيوني 2 حيت 1 و 0 واش كتعني كتعني الترتيب لا بيريود اون كور هي 1 ولا بيريود بريسيدونت هي 0 نتوما هنا عندكم 1 2 دونك لا بيريود اون كور هي 2 ولا بيريود بريسيدونت هي 1 دونك 2 دونك غتعطيوني سي 1 مي كنقول لكم سي 1 هي بالنسبه لينا الا بغينا هذا ليكزارسيس غنبدلوا هذه ممكن نبدلها غادي نديرها سي 2 موان سي 1 على ار 2 موان ار نضربها فاش في ار 1 على سي 1 سي بون هذوك مؤشرات كيعطيونا ديال لو طون دونك شحال سي 2 عندنا دابخي ليكزارسيس عطيوني سي 2 5820 moins C1 على R2 moins R1 fois R1 اللي هي 6000 على اش على C1 اللي هي 5200 سي بون نحسبوهم شحال كتساوي 0,48 اللي خرج ليك 0,48 سي بون هو نورمالمون يقد يكون هو جينيرالمون il est positif نشوفوا هذا الكوفيسيون d'élasticité généralement mais il peut être négatif des cas peut être négatif donc on نديرو plus 0,28 سي كوريكت داكشي خرج لكم 0,48 دونك دابا شنو هو السؤال شنو هو السؤال هنا اش طرا الكونسوماسيون اش طرا لو ريفوني تزاد اش طرا لا كونسوماسيون تزاد ونيش كتعني 0,48 دابا السؤال ça signifie quoi 0,48 دونك حنا كنشوفوا هنا اش طرا لا كونسوماسيون لو كوفيسيون مي تبدل الدخل سي بون هاد 0,48 باش تفهمها ممكن نكتبها على الطريقه نقد ندير هي بلس 0,48 على بلس 1 كي ندير هاد الكتاب الا بغيت نحول النسبه المئويه لان الفوق عندي تو دو فارياسيون لتحت تو دو فارياسيون دونك هذا لو تو دو فارياسيون دو لا كونسوماسيون و لو تو دو فارياسيون ديال اش ديال لو ريفوني غنضرب في 100% يعني هنا 48% مقسوم على اش على 100% غتعطيك 0,48 يعني بمعنى اخر اش كتعني كتعني بانه لو ريفوني مي كيتزاد لان الكوفيسيون ديال لاسيسيتي ماشي الهدف ديالو نشوفوا